التعامل ديالي مع لي توريست وكيفاش كنهضروا معاهم وهذا الشيء تعامل مزيان كاصدقاء ديالنا كيسكنوا معنا كنعيشوا معاهم تنتعامل معاهم واحد التعامل اللي زوين وتعيشوا معنا حتى فواحد فواحد البلاصه اللي كتخليهم يحسوا باثار ديالنا وحتى هضرتهم والتعامل ديالهم معنا وكيفاش عايشين معنا مزيان فهمتيني ولا بغاو شي حاجه منا وكيحتاجينا منهم شي حاجه كيخليونا نعيشوا معاهم فهمتيني وكاع الحوايج اللي زوينين وتنعطيهم لهم تيدخلوا لديورنا كياخذوا بزاف د الحوايج بالنسبه للتجاره كنتعاملوا معاهم مزيان فهمتيني كحلوا بلادنا حتى هما كيتعاملوا معنا مزيان فهمتيني تياخذوا بعدنا وبغوا يتعاونوا معنا الطريقه ديال الهضره ديالهم ما كيخلوكش تحس بانك غير انت كتاجر فهمتيني تيخلوكش تحس انت راه مواطنك بحالك بحالهم فهمتيني وكحال خدام شي خدمه شريف التجاره مره فهمتيني ماشي ديما راه قلت لك كحال شي حاجه كتحطها على الله فهمتيني ماشي كتاخذها دائما غادي تبيع لهم هذيك لي بياس فهمتيني كاين اللي كتعجبو كاين اللي ما كتعجبوش اكثريه ديال الناس ديالنا كيتحركوا مع لي توريست بزاف و المغاربه قلال فهمتيني راه مره منو ما كليان الاولى اللي هو كتشوفوا دابا مره شي 3% كاع بالنسبه كنبيعوا معاهم 3% ديال المغاربه شي ياخذوا عندنا اما 97% راه كل توريست. I like Morocco because this country is very nice, beautiful, and people very kind, and our food tastes nice, and all the views beautiful, weather good. I didn't really like it here. I will come back again for a summertime. Yeah. Je viens de France. Bon, nous avons débarqué hier à Tanger. Nous sommes en visite aujourd'hui. Nous allons faire tout un circuit dans votre pays. Aujourd'hui, nous avons visité la Casbah, qui est vraiment très très particulière pour nous Français. Les rues sont toutes petites, mais c'est très joli. Il y a de magnifiques portes en bois, toutes sculptées. C'est très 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 joli. Et nous sommes également très bien accueillis par vous-même et par tous les Marocains dans le pays. Donc on est pour le moment ravis d'être là et on a hâte de poursuivre notre circuit avec le groupe avec lequel on est arrivé. ما تنساش تابونا في لاشين وتأكد بالجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هاد بريس.